اسهر. سهر. اي. زين. فجاي ورث جقاره، طلعت ام والدتي بالليل يعني، فسمعتني كلام، قالت لي انه بعد وقت متاخر كم دوب تبقى تسهر. شايب؟ شايب انت جقايرك وانت امهاتنا من هاي الرسالة اللي تخليك تنام. عايشين هاي الاجواء. ايه. انت شايف من تكتب قصيدة كذا وتقفل عليك لازم تقوم تنام، يا بس خليك اكمل. والمشكلة هي ما تدري انك سهران. زين. ايه. فانا مباشرة صعدت الغرفة، انكتب عندي 4 على 5 ابيات. زين. قلت وما ادري المن وين اروح، ما لقيت الحب نشاره. زين. شماط طول الفرقة احبك من جديد يزيد ون المحترق من تطفى ناره. الله. وامي. الله الله الله. وما ادري المن وين اروح. اي صدق المحترق ورا ماي. الله. وما ادري المن وين اروح، ما لقيت الحب نشاره. ايه. شماط طول الفرقة حبك من جديد يزيد ون المحترق من تطفى ناره. وامي تنشدني شجاك عليش قاعد ما تنام ايش حصلوا من هالجقاره. وانا اقول لها يا يمه التتن هذا يموت كله وعايشة بقلب الشرارة. الله الله. وامي تنشدني شجاك عليش قاعد ما تنام ايش حصلوا من هالجقاره، وانا اقول لها يا يمه التتن هذا يموت كله وعايشة بقلب الشرارة. هو اللي يفارق حبيبه يعرف ليلة من نهار. الله. سلامتك. لا لا سلامتك، عوف على صفحة كملوا قصيدة. قصيدة. سؤال وانت تطلع القصيدة. ايه. اذا ضاع تليفونك كم قصيدة تتذكر؟ الوالدي قصيدة ايش؟ موقف.